Chers économistes, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Donc voilà l'épisode اللي كنت وعدتكم بها. كنت قلت لكم في لا بروميير ايبيزود انني غادي ندير واحد لو كونتوني اللي هو غادي نتريتيو فيه ان سيغتان نومبر دي زانفورماسيون. دونك سوا نعطيكم هاد لافورماسيون سوا تعطيوهم ليا نتوما، مكاينش مشكل. دونك في هاد لو كونتوني هذا غادي نحاولوا نخدموا واحد دي ماتيير ديال ليكونومي. دونك نخدموا لا كونطابيليتي، نخدموا اناليتيك ولا جينيرال، نخدموا لو ماناجمنت، استراتيجي دي زونتربريز، لو ماركتين، دونك لاناليز فينونسيي. دونك تقريبا كاع لي ماتيير لي تري امبورطون في ليكونومي نقدروا نعرفوهم. دونك اليوم غادي نتريتيو واحد لي سوجي اللي هو تيعجبني انا بزاف، هو لو ماركتين. وهاد لو ماركتين هذا غنحاولوا اليوم اننا نهضروا عليه اون جينيرال، يعني ما غاديش نديطايو فيه حيت راه عندنا بزاف ديال لي زيبيزود، كل حاجه نعطيوها حقها، ونحاولوا ان لا سيونس ما تكونش فايته 10 مينوت باش ما يكونش داكشي ممل. وحنا غنهضروا دابا على لو ماركتين ونعرفوا شنو هو وفين كيتستخدم، اكوا سير لوغ بوت، شنو هو لو بوت ديالو بالنسبه لونتربريز، لا فيناليتي ديالو، واش امبورطون بالنسبه لونتربريز ولا فاكولتاتيف. المهم هادشي كله غنعرفوه اون جينيرال. دونك فوالا، دونك هنا كاينين 4 بوين فيت غنتريتيوهم في هاد لا نوسيون هادي. دونك البروميير بوين غنحاول نهضر على ليستوار ديال هاد لو مو هذا منين جا، دونك لوريجين ديالو. دونك غنحاولوا نعرفوا ليستوار دو ماركتين. دونك من بعد ليستوار ما فيها باس الا خدينا هاد ليستوار وديطيناها مزيان وعطينا واحد لا ديفينيسيون ديالنا حنايا، ونعرفوا لو رول ديالو بالنسبه لونتربريز، علاش هو امبورطون، ونعرفوا لا فيناليتي ديالو منين هو امبورطون، شنو هي لا فيناليتي ديالو بالنسبه لي انا. دونك فوالا، هذا هو لو بروميير بوين، دوزيام بوين، تروازيام بوين، كاتريام بوين. دونك البروميير بوين نحاولوا نهضروا فيه شويه، ليستوار دو ماركتين، نهضروا عليه اون جينيرال. دونك انايا قبل كاع ما نوض ونقلب على لوريجين ديال هاد لو ماركتين خصني نكون عارف شنو هي لونتربريز. دونك هادي سي نيسيسير، سواء كنقرا استراتيجي ديال لونتربريز، سواء كنقرا لو ماناجمنت، سواء كنقرا لا جيستيون. دونك انايا خصني نعرف شنو هي اون انتربريز. دونك اون انتربريز سي ان جروب دي بيرسون homogènes ولا non homogènes. المهم l'entreprise c'est un groupe de personnes عندهم ان بوت، ils ont un but، جا معاهم واحد لا ريلاسيون، ان بوت، سواء ان بوت لوكراتيف سواء ان بوت نون لوكراتيف. حنايا ماشي سوقنا فيه، سواء لوكراتيف ولا نون لوكراتيف. دونك فوالا، عرفنا لونتربريز هي واحد الجروب دي بيرسون اللي عندهم ان بوت، عندهم واحد ليدي، ناضوا اسسوا اون انتربريز، سماوها، عطاوها لو ستاتيو اللي بغاو، سوا سارل سوا اس سوا، مهم بزاف، كاينين بزاف ديال لي تيب ديال لي زونتربريز، سوا ساس، مهم كاينين بزاف. دونك فوالا، اليوم حنا ما غاديش نعرفوا مثلا لي تيب ديال لي زونتربريز اللي كاينين و لي ستاتيو ديالهم، حنا غناخذوا عليهم واحد البغيف وغادي ندوزو لي تو سكي امبورطون بالنسبه لينا. دونك فوالا، من بعد ما عرفت انا اون انتربريز خصني نعرف كيفاش كندير لا ديفيرسيفيكاسيون ما بين واحد لونتربريز وواحد لونتربريز اخرى. دونك كاينين دي كريتير فيت، كاينه لا طاي، كاين لو سيكتور داكتيفيتي، كاين لي كريتير كنتبازا عليهم باش نديفيرسيفيي ما بين واحد لونتربريز و اون اوتر لونتربريز. هذه كتجي في لا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز. دونك فوالا، نعرف لونتربريز. دونك خذ واحد ليكزامبل واعتبر راسك انت اون انتربريز، اعتبر راسك انت واحد لونتربريز. نتايا اوطون كون انتربريز عندك بزاف ديال لي فيزيون. parmi لي فيزيون اللي عندك هو انك باغي دير ان بوت، فوالا، وهاد لو بوت ديالك هذا شنو درتي في داك البوت ديالك؟ درتي انك غادي تطلع لو بيدجي ديالك 3%، قلتي غادي دير نوفو ريكروتمون
exactement. دونك غادي تجيب سالاري جداد. سيبليتي واحد لابار دي مارشي جداد، بغيتي واحد لابار دي مارشي، دونك فوالا. دونك عندك بزاف ديال لي زوبجيكتيف حطيتيهم. دونك هاد لونتربريز فاش حطات هاد لو بوت مزيان، ولكن راه فين كاين لو بروبليم هو كيفاش غادي ندير انا نوصل لهذا. يعني comment peuvent-ils les entreprises atteindre ces objectifs. Donc voilà. Donc هنا طرحت واحد الاشكال. دونك انا اوطون كون انتربريز عندي واحد لو بوت، فيكسيت لي زوبجيكتيف ديالي وكيفاش انا غادي ندير نوصل لهاد لي زوبجيكتيف. دونك خليه هادي عقل عليها مزيان، غنريبونديو على هاد لا كيسيون من هاد ليستوار وهاد لا ديفينيسيون. دونك عقل مزيان. دونك ليستوار دو ماركتينغ. دونك ا ليبوك اجي هنا ودير واحد اللعيبه نوسيون جديده. دونك ا ليبوك انا ما كانش لو مو marketing. Le marketing n'existe pas. ما كان d'autres mots اللي كنا كنعوضو به لو marketing اللي هو لي فونت. فوالا. دونك عرفنا انه الماركتينغ ما كانش. واخا قول لنا فوقاش لا دات باريسيون ديالو. لا دات باريسيون ديال هذا الماركتينغ هذا apparu en 1950. فين بان؟ واخ بان في لي زيتازوني. فوالا. وكيفاش ليفوليسيون باش وصلنا لهنايا؟ دونك طرات واحد الريفوليسيون اندستريال. دونك هذا هو لو في باش اننا ولينا اليوم كنديروا لو ماركتينغ. فوالا. عرفتو فين زاد، عرفت فوقاش لا دات ديالو، عرفت كيفاش طرا لو ماركتينغ كيفاش وكيفاش. دونك هادشي كله مزيان، ولكن كيفاش هاد ا ليبوك لي زونتربريز اقتنعوا انه لو ماركتينغ هو لوتيل اللي هو لوتيل المناسب باش انني اوغمونطي لو بيدجي ديالهم، اوغمونطي بزاف ديال الحوايج. دونك فوالا. دونك هذا اشكال غنجيبو لهنايا وغنريبوندي عليه. دونك هذا الاشكال هذا غنريبوندي عليه سو فورم دو انايا ا ليبوك كنعرف انه الا كنت ايكونومي كنعرف انه ا ليبوك كان عندنا واحد لو نومبر اللي هو قليل دي زونتربريز، وهذا لو نومبر اللي هو قليل دي زونتربريز كان كينتج بزاف. يعني كانت لا مان انفيزيبل، كان لا فورس، كان بزاف ديال الحوايج، ولكن اون كونتر بارتي ما كانتش لا كاليتي. يعني انايا كنت لونتربريز كانوا كينتجوا ولكن ما كانتش لا كاليتي. دونك في العهد ديال تايلور وفايول. دونك فوالا. ولكن من بعد l'innovation ومن بعد les nouvelles technologies ou changement de l'environnement, هادو ce sont des critères qui poussent l'économie à évoluer en fait. دونك هادو الحوايج اللي خلاو اللي دفعوا l'économie انها تزيد للقدام. بانوا des entreprises اللي كيديروا لو ماركتينغ. دونك بانت لو نوسيون دو ماركتينغ. دونك فوالا لي زونتربريز ولاو كيستعملوا لو ماركتينغ. فاش ولاو كيديروا لو ماركتينغ شنو هما لي كريتير اللي تبازاو باش انه داروا هاد لو ماركتينغ؟ دونك شنو داروا une analyse. Chaque entreprise a un marketing ديالها. le marketing هذا تريتا لها un analyse de marché plus l'environnement. زيد واخا درنا une analyse، من بعد الاناليز درنا واحد l'étude du comportement du consommateur. donc voilà. دونك هنايا بان لو كونسوماتور. يعني هنايا بانت واحد لا نوسيون جديده في الستينيات. شنو هي هاد لا نوسيون؟ واحد الجمله كاع لي زونتربريز كانوا كيقولوها ومازال دابا كنقولوها: لو كليون اي ان روا بالنسبه لونتربريز. دونك ولات لونتربريز عاقت كتقول انايا باش نطلع من لو بودجي ديالي وانا كنبيع لو كليان. يعني شكون هو لو فاكتور كلي دو سوكسي بالنسبه ليا انايا اوطون كون انتربريز؟ سي لو كليان. دونك فوالا. دونك سي لو سول ريزونمون بار لاكيل لي زونتربريز تريتي. ولات شنو كدير؟ ولات كدير اون اناليز دو كومبورتمون دو كونسوماتور، سوا بار ان سونداج، سوا بار ان كيسيونير، سوا بار
دونك اي حاجه كانت غتعطيها اون انفورماسيون على لو كومبورتمون وعلى لا رياكسيون كومون لو كليان رياجي اوبري دون اناليز، كانت كتجمع هادو لي زانفورماسيون، كانت كتقيد داكشي كله باش تحط واحد لو برودوي اللي هو كونسوا او زيكزيجونس دو كونسوماتور. دونك ولا كونسوماتور فاش شاف انه ولا كيدخل لو مارشي، مثلا كتدخل للسوبر ماركت كتلقى بزاف ديال لي برودوي كاينين، بزاف ديال لي زونتربريز كاينين، دونك فوالا ولا كيتشرط، دونك غناخد هذا لا ما غناخدش هادي. دونك فوالا زونتربريز ولاو كيخدموا على هاد لو كونسوماتور، ولاو باغيين يفيديليزيوه. دونك اون فيت لو بوت ديال لو ماركتين سي فيديليزي لو كليان، كتفيديليزي لو كليان ا بارتير دو ساتيسفي لور بوزوان. دونك ما نقدرش انايا نفيديليزي ان كليان سون ساتيسفي لور بوزوان. دونك فوالا من هنايا نقدر ناخذ واحد لا ديفينيسيون ديال هاد لو ماركتين. دونك انا شنو كنت قلت لو ماركتين في الاول؟ سي اون ديسيزيون، هي واحد لا ديسيزيون اللي كناخذها انايا، قرار كيرجع ليا d'activité بطبيعة الحال. هاد لا ديسيزيون d'activité خصها تبيرمي ليا، دونك permet d'entreprise d'avoir une présence efficace dans le marché. Donc voilà. دونك هذه اون ديفينيسيون خديناها من دابا، يعني انايا خصني ندير واحد لا ديسيزيون اللي هي مزيانه باش نكون واقف في لو مارشي، تكون عندي واحد لا بلاص في لو مارشي، باش يكون عندي واحد لا بار في لو مارشي، باش نكون كنشكل حتى انا كونكورونس بور لي زوطخ زونتربريز، خصني نكون افيكاس دون لو مارشي. دونك هذيك لا ديسيزيون كي خصها تكون، هاد لا ديسيزيون هادي دوا اتر ستركتوري et analysé et puis rentable. فوالا هذه نوسيون مزيانه. واخا فلان لا ديسيزيون خصها تكون ستركتوري، خصها تكون اناليزي، خصها تكون رونطابل، يا كيفاش غادي ندير ليها؟ دونك هذه هي حاجه اللي غادي نتريتيو في ليبيزود الجايه ان شاء الله، كيفاش ناخذ واحد لا ديسيزيون تكون رونطابل وتكون ستركتوري وتكون اناليزي. دونك فوالا هذا هو لو كونتوني ديال اليوم. دونك ليبيزود الجايه غنحاول، اليوم هضرنا اون جينيرال واخا ما توفقناش اننا نوصلوا لو رول ولا فيناليتي ديالو، لان قسناهم تشيناهم بان ديريكت باش كنا كنهضروا على لي زيستوار وكنا كنهضروا توسكي جينيرال. دونك ليبيزود الجايه ان شاء الله غادي نحاول انني نقول لكم نتريتيو بلو ديتاي اكثر من هكا، نعرفوا لا ديسيزيون، نعرفوا لو ماركتينغ استراتيجيك، نعرفوا لو ماركتينغ اوبيراسيون، نعرفوا plein de choses. Donc voilà, n'hésitez pas de me faire abonner si vous aimerez le contenu de la vidéo. Donc on se verra pour la prochaine.